خلاص parce que تقلق، شغل ما دخلناش حتى للزوج. كلبوني، قال لي مالك طالع 20 قدرة هنا. رحنا direct للسبيطار، سقسى هذا الحومه، سقسى، بعد رحنا للسبيطار في دي سنة شوية سخانه، ركب بعد ناض. ان شاء الله. عطيني معلومات باللي شافوه داتو سيارة، السيارة هذيك اتجهت بما دخلتوش المليانة، هبطت به، راحت طريق عريوة، طريق عريوة صافي ال branchement، الطريق الكبيرة اللي تجي للجزائر، تجي تفرق الطرقان. دوك انا نحوس النداء، نحوس الانسان اللي شافه، اي انسان شافه يعطي المعلومات تاعو، يتصل بالقناة تاع النهار ولا اي انسان رفدو في السيارة تاعو، نطلب منه الهداية من الله تعالى يقلبوه الاهل تاعو. السيد عقون ما يهدر ما يسمع، الصم والبكم ومريض ب les crises d'épilepsie، لا ما شربش الدواء تحكموا les crises وعنده الضيقه وما عنده والو، انسان زوالي ما عنده والو غير ربي رحمته. وما يعرفش، ما يسمعش، ما يهدرش، صافي ما يقدرش يدلهم على بلاصة، ولا اللي شافه ولا اللي تعرف عليه يتصل بالحصه ولا يتصل بالرقم تاعي راه على الفيسبوك.